يا قدس، يا مصر النبي تصبري، فالنار قد خلقت لأهل النار، للبائعين شعوبهم وكأنها قطع من الفلين والفخار، لمقاولين يصدرون ترابهم ليباع ملفوفا بدون غبار. يا قدس، يا مصر النبي تصبري، لابد للجزار من جزار، إن أجروك ففي جهنم وحدها سيسددون ضريبة الإيجار، وسيكتب التاريخ فوق قبورهم شعرا بماء الذل والأوزار، ولسوف ينتقم التراب لنفسه، فمن التراب ولادة الإعصار. يا قدس، هل للعشق عندك موضع؟ فالعشق دوما كان من أقداري، وهواك حاصرني أنا ومراكبي، ما عاد لي في الحب أي خيار. وإذا دجى ليلي فأنت نجومه، وإذا النهار أتى فأنت نهاري. يا قدس، هل للشعر عندك سامع؟ فأنا وشعري تحت ألف حصار، ما زال شعري سيدا فحروفه مولودة بمدينة الأحرار. فالله قد قتل النفاق على يدي، هذا قرار الله ليس قراري.